بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. درسنا اليوم عن الفصل الرابع للباب الرابع، وكان الباب الرابع عن العصر الأوروبي، وقد قرأنا في الفصل الأول عن مادية أوروبا في عريق تاريخها، وفهمنا اتجاه الغرب إلى المادية المحضة المجردة، وكما لاحظنا العصبية والقومية والوطنية الشديدة في أوروبا ظاهرة بينة. وكذلك بالتحليل الدقيق للحضارة الأوروبية ولخصائصها الأصيلة قد أثبتنا أن أوروبا إلى الانتحار، وهي تسير سيرا حثيثا إلى الاحتضار والموات والفناء، بل الانتحار. تريد أن تقتل نفسها وتنتحر بنفسها بخصائصها، بطبيعتها، بإنكارها على حقائق الكون وحقائق الإنسان وطبيعة الإنسان السليمة، ومعارضتها للفطرة الإنسانية الصالحة. في هذا الفصل الأخير لهذا الباب يريد المصنف أن يذكر الخسارة الكبرى للإنسانية المعنوية بسبب الاستعمار الأوروبي. لما تغلبت أوروبا على العالم البشري واتسق نطاق دائرة الحكومة والاستعمار للغرب ماديا، سياسيا، ثقافيا، علميا، فبسبب ذلك ما هي المعنويات التي خسرتها البشرية؟ وما هي الأسس للفضائل والمكارم والاجتماع التي فقدتها الإنسانية؟ أي مصيبة أصيبت بها البشرية؟ أي رزيئة رزئت بها الإنسانية؟ أي منيت بها الإنسانية؟ فهذه مصيبة طامة كارثة رزيئة منيت بها البشرية بسبب الاستعمار الغربي على العالم البشري كله. وهذه الرزايا وهذه المصائب ليست تقصر في مجال السياسة أو الاقتصاد أو الاجتماع، بل إن الكلام الحقيقي عن المعنويات والأسس الأصيلة للبشرية والإنسانية من الأخلاق ومن الاجتماع ومن الأسرة والبيئة التي تقوم عليها مجتمعات الإنسان، بها تصلح البشرية وبفقدانها تفسد البشرية. فيكون الكلام تحديدا عن الرزايا المعنوية أصيبت بها البشرية في الروح والأخلاق والنفس والاجتماع. أما الخسارة أو المقارنة بين الشرق والغرب في التجارة والصناعة وتخلف الشرق في هذه المجالات الاقتصادية والتجارية لا يعنينا شيئا، ولسنا بصدده، ولا نريد الإحاطة به، لأنه شيء لا نعتبره مهما ولا نجعله أهم مهام. ولكن الذي يهمنا هو رزيئة البشرية في الروح والأخلاق والنفس والاجتماع بسبب الاستعمار الغربي. فإن الذين يتكلمون في هذا الموضوع قليل، بل أقل قليل، والذين يدركون هذا هم أيضا قليلون. إن النظام الإسلامي يعارض النظام الجاهلي مهما كانت صورته، ومهما بلغت في أوج كمالها المادي والرقي الظاهري المدني الظاهري المادي. الإسلام يعارض الجاهلية بكل أشكالها وصورها وآدابها وثقافتها ومدنيتها وحضارتها، ولو جاءت بأثواب قشيبة ومظاهر خلابة براقة لماعة
لكن الأصل الجاهلي يعارضه الإسلام في عقر داره. هذا هو أصل الإسلام، لأن الإسلام لا يقبل الجاهلية يوما ما بل لحظة واحدة. فلا بد من وجود ضآلة قلة نطاق الإسلام في العالم الإنساني بسبب قوة الاستعمار الأوروبي المادي، لأن أكبر عائق على الأفكار الأوروبية المادية الإسلام. فإذا اتسع الغرب واتسعت أفكار أوروبا فيتقلص الإسلام وتتقلص دائرة الدين الصحيح. الآن يذكر المصنف أمورا واحدا تلو واحد ما يتعلق بالخسارة المعنوية للبشرية كلها بسبب الاستعمار الغربي المادي. فأولا يقول: بطلان الحاسة الدينية. لا بد أن نهتم بما حدث ووقع بالعالم البشري وبالإنسانية كلها من الخسارة الفادحة في المعنويات والروحيات التي تقوم عليها طبيعة الإنسان السليمة. الحاسة الدينية هي فطرة إنسانية، طبيعة بشرية صالحة، ونحن نقول إن الشرق أكثر وأشد في الاهتمام بهذه المعنويات الدينية بالنسبة للغرب. الأسئلة التي لا بد من الإجابة عليها: ما الكون؟ من مالك الكون؟ من أين جاء الإنسان؟ ما حقيقة الإنسان؟ إلى أين مصير الإنسان؟ إلى أين يتجه؟ هل الحياة الدنيوية هي فناء ودنيا واحدة، أم هي بعدها حياة أخرى؟ وهذه الحياة الأخرى كيف النجاة والفلاح والنفع والخير فيها؟ الاهتمام بهذه الأسئلة والفكر عن هذه الأسئلة طبيعة الشرق، طبيعة الدول الشرقية كلها، مسلمة غير مسلمة، وثنية موحدة، كل الشرق مطبوع على هذه الطبيعة. والغرب أو أوروبا ناقصة منتقصة في هذا الأمر، يعني في الحاسة الدينية، لأنها لم تعهد بالدين منذ العهد اليوناني، بل كانت متوغلة في الوثنية الجاهلية العمياء، ثم تبنت النصرانية المريضة الممقوتة المقطوعة، ثم بعد ذلك وجدنا المادية بكل قوتها في الحضارة الأوروبية الحديثة. فالأسئلة التي لا بد من الإجابة عليها والبحث عنها والتطرق إليها والتعرض لها طبيعة الشرق وطبيعة الدول الشرقية غير الغربية. فالإنسان يجد في نفسه حاسة سادسة عدا الحواس الخمس الظاهرة، وهي حاسة دينية. يعني الإنسان يتفكر عن المصير لحياته، يتفكر عن خالقه، يتفكر عن موته، يتفكر عن الحياة بعد الموت. هذه هي أسئلة لا بد منها لكل إنسان صحيح. فإذا فقد الإنسان هذه الحاسة الدينية فبطلت النتائج المترقبة في مستقبل الإنسانية، لأن صلاح الإنسان قائم على هذه الحاسة الدينية. هذه الحاسة الدينية تحرض الإنسان على فهم الدين وعلى حل القضايا البشرية بالدين، ويعيش في إطار الدين، ويكون عليه حكم وقانون إلهي أو قانون ديني، سواء كان قانونا سماويا أو كان قانونا وضعيا، لكنه منتمٍ
إلى آلهة أو إلى معبودات أو إلى أصنام، كان ما كان، لكن الإنسان يجد في نفسه رغبة إلى الخالق، يجد في نفسه حاسة تحفزه إلى المالك، يجد الإنسان في طبيعته قوة دافعة محركة إلى البحث عن الرب الإله المعبود، حتى يسجد أمامه ويخشع له ويخنع له ويسجد له. فمن حرم هذه الحاسة الدينية فإنه يجحد الغيب ويجحد ما وراء الدنيا، يجحد كل شيء إلا اللذة، إلا المنفعة، إلا الجيب، إلا البطن، إلا الأكل، إلا الشرب، إلا الرفاهية، إلا الهناء والرخاء، إلا المنفعة الدنيوية العاجلة، وينسى الآجلة. وهذا ما وقع. فإذا نقول من فقد الحاسة الدينية فلا تستطيع أن توقظه وتحركه وتحفزه. ما لجرح بميت إيلام. إذا كان ميتا فكيف توقظه؟ فكيف تؤلمه بوخز؟ وكيف تحركه بالركل؟ لا يتحرك، لا حراك فيه، ولا حاسة فيه، ولا فهم فيه، ولا إدراك فيه. فمن فقد الحاسة الدينية فإنه فقد كل شيء من المعنويات والروحيات والأخلاق والفضائل والغيب والإيمان بغير المحسوس. إن أشد ما واجهه الأنبياء من المشاكل في مواجهة القوم إنما هو إنكار المعاد، إنكار الآخرة. يقولون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. فينكرون على الأنبياء ادعاءهم البعث بعد الموت ودعوتهم إلى الإيمان بالآخرة. فهذا أشد ما يواجهه الأنبياء، ويعالجونه بالوحي الإلهي معالجة فكرية علمية نفسية دقيقة. هذه الحضارة الغربية المعاصرة هي التي تسير نحو المسير وتدعي مثل الادعاء إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. لا نتفكر إلا عن دنيانا، ولا نتفكر إلا عن معاشنا غير معادنا. أين المآل؟ أين المرجع؟ أين المؤول؟ لا يتفكرون عن المرجع ولا يتفكرون عن الحياة بعد الدنيا، إن هي إلا حياتنا الدنيا. فالحضارة الأوروبية، أو نقول الجيل الناشئ في أوروبا أو في ثقافة أوروبا الحديثة، لا يتفكر عن هذه الأسئلة تفكرا ما، ولا يلقي لها بالا، لا يتفكر عنها أي تفكر. فجيل القرن التاسع عشر والقرن العشرين وقرن الحادي عشر الذي نحن فيه لا فكر له إلا عن المعاش، إلا عن المنفعة الدنيوية العاجلة، إلا عن اللذة الدنيوية الرخيصة. فالإنسان كما يصفه المصنف في هذا العصر يقول: هو رجل جد وعمل، لا يعرف إلا حياة المصانع والإدارات وسير الماكينات التقنيات، لا يتفكر إلا عنها، ولا يهتم إلا بتسلية النفس وترفيحها في آخر النهار. إذا تعب من العمل ففي آخر النهار يذهب إلى مراقص، يذهب إلى حوانيت الخمارين، ويترفه بالنظر إلى العاريات وإلى الراقصات وإلى الغوادي الحسام، ويزيل عنه التعب بكؤوس الخمارين وبكؤوس الخمر. هذه هي التسلية. ثم النوم الهادي في آخر الليل إذا تعب، وإذا أخذ نصيبه من التسلية والترفيه ذهب إلى السرير ونام. وفي آخر الأسبوع ماذا يتفكر؟ عن الأجرة، أنا آخذ الأجرة والراتب، أو الراتب في آخر الشهر.
وإذا كانت له تجارة فحساب الأرباح في آخر السنة، في آخر السنة يتفكر عما ربح وعما خسر في تجارته. وفي آخر العمر يتفكر عن إعادة الصحة والشباب إذا أسن وإذا صار كبير العمر. أما ما بعد الحياة فهو عنده مجهول ووهم من الأوهام، بل ادارك علمهم في الآخرة، بل هم في شك منها، بل هم منها عمون. فكذلك ترى الذوق الأدبي، الذوق الذي يعني يتلذذ ويتذوق به الإنسان في الأدب والبلاغة والفن، فهو مفقود، حتى لا يستطيع الوعاظ والقصاص والناصحون والمصلحون أن يجدوا منفذا للدخول إلى طبيعة الإنسان الجديدة، الطبيعة المريضة، الطبيعة المادية. لا يجد الإنسان المصلح كيف يدخل في منفذه، لأنه سد كل المنافذ وأغلق كل الأبواب عليه، لأنه أزال عن نفسه التفكر عن الآخرة تماما، لا يفكره شيء ولا يهمه شيء. فكيف تستطيع أن تتكلم معه عن الآخرة؟ وكيف تحفز ضميره؟ لقد أسمعت لو ناديت حيا، ولكن لا حياة لمن تنادي. كيف توقظ الميت؟ أنت توقظ النائم الحي، لكن الميت كيف تستطيع أن توقظه؟ وبذلك تفهم هذه الآية فهما ربما لم يفهمه السابقون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. فالإنسان المادي الذي يتوغل ويتغلغل في المادية من رأسه أو من أعلى رأسه إلى أخمص الخدمين، وليس له هم ولا فكر إلا عن الدنيا، إلا عن المال، يكسب وينفق، يكسب وينفق، ويتسلى بالمراقص وبالملذات العاجلة، ولا يتفكر ما سوى ذلك ولا يلقي له بالا ما. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. فالمصيبة الكبرى والطامة العظمى في وقتنا المعاصر وفي عصرنا الحاضر الاستغناء التام عن الدين. لا نجده في القرون الماضية في العالم الإنساني كله. الإنسان يتفكر عن الدين، سواء كان وثنيا أو كان يعني يعبد الأصنام، يعبد النجوم، يعبد ما يعبد، لكنه يتفكر عن الدين. يمكنك أن تدخل إلى نفسه بباب الدين لأنه يتفكر عن الدين. أما الإنسان المعاصر اليوم فهو يستغني عن الدين ويحيد عن الدين حيادا تاما، لا فكر له عن الدين. نعم أبحاث كلامية وعلمية عن الفلسفات الدينية موجودة في بعض الجامعات وفي بعض الكليات الأوروبية، لكن على الشارع العام، لكن على النطاق الشعبي أنت لا تجد هذه الحاسة حية، وأنت لا تجد عاطفة دينية قيمة موجودة. فالعاطفة الدينية زالت، زوال العاطفة الدينية. نحن نقرأ ونعلم في عصرنا هذا القصص الغريبة، العجائب والغرائب من الحكايات للسلف للسابقين الذين جاءوا قبل تغلب الاستعمار الغربي، قبل تسلط الاستعمار الأوروبي في القرن العاشر الهجري والحادي عشر الهجري. نحن نجد القصص والحكايات الغريبة من الاهتمام بالمعنويات ومن العاطفة الدينية القوية الشديدة في الشرق خاصة، لا نتكلم عن الغرب. لكن المصيبة في الوقت الحاضر أن
هذه العاطفة الدينية زالت في الشرق بسبب الاستعمار الغربي في الشرق الإسلامي وغير الإسلامي. فكانت حركة مستمرة للدين، حركة مستمرة للإصلاح ولنشر الأخلاق الفاضلة في المجتمعات الإنسانية في الشرق طوال القرون. وخذ أمثلة من مراكش إلى إندونيسيا، من بخارى وسمرقند إلى الهند، ومن العراق إلى أقصى الشام وإلى أقصى الدول. ترى أن السلطان الروحي أقوى من السلطان الحكمي السياسي على الشعب. لماذا؟ لأن العاطفة الدينية كانت حية في الشعب، الناس يهتمون بالدين ويتفكرون عن الدين، والعاطفة الدينية تحركهم وتوقفهم وتنشطهم وتثبطهم. والسلطان المادي والسلطان السياسي يخاف ويهاب السلطان الروحي ويخشع أمامه ويتواضع له. فهم سفراء وقناصل للروحانيين وللعلماء الربانيين وللمصلحين المجددين، ينتشرون في كل العالم البشري ويصلحون المجتمعات الإنسانية، ويكون لهم تأثير على الشعب وعلى القوم وعلى الناس أكثر من تأثير الحكم من المحكمة والحكم من بلاط الحكم. خذ أمثلة للفقراء والمساكين في الدنيا، لكن أصحاب الحشمة والوقار والتأثير والقوة والسلطان الروحي على الشعب الإنساني. أنا أذكر لكم بعض الأمثلة مما ذكره المصنف في هذا المقام، أمثلة كثيرة. يقول ويذكر عن السيد آدم بن نوري الهندي الذي جاء في القرن 11 الهجري، والشيخ محمد معصوم الذي جاء في نفس القرن ابن الشيخ أحمد السرهندي، وأمثاله الكثيرون. خذ أمثلة لهم في التاريخ، في تاريخ الهند خاصة، نتكلم عن الهند. كم كان الناس يمشون وراءهم، وكيف كان اهتمام الناس بدعوتهم وبفكرهم وبإصلاحهم، وكم كان تأثير لهم على الناس، حيث يجتمع حولهم آلاف مؤلفة من الناس في كل يوم من الأيام، ويأكل على مائدتهم آلاف من الناس وهم فقراء ليس عندهم مال، لكن الله سبحانه وتعالى يمنح لهم ما يعطي ما يعطون للناس الذين يحضرون عندهم. يأكل على مائدة واحد منهم 1500 رجل، ناسا يحضرون عند هؤلاء بسبب اهتمامهم بالدين وبسبب قوتهم الدينية. فهذه أمثلة كثيرة موجودة لهؤلاء المصلحين يمكننا أن نراجع إليها ونستفيد بها. وهذا الإقبال أو هذا الاهتمام بالدين وهذه العاطفة الدينية كانت قوية في الشعب الشرقي أو في الأقوام الشرقية إلى أول عهد الاستعمار الأوروبي. لما جاء الاستعمار الأوروبي في الهند وجاءت الجامعات والكليات لأوروبا، فزالت العاطفة الدينية. هذه العاطفة الدينية التي كانت راسخة مترسخة في كل الناس صارت ضعيفة، لأننا نرى أن التكايا وزوايا هؤلاء العباد والزهاد، الناس الذين يجتمعون في الزوايا والتكايا آلاف مؤلفة من الناس يحضرون كل يوم في هذه الزوايا والتكايا. وذكر المصنف عدة أمثلة لهؤلاء المشايخ والعلماء الربانيين والمجددين المصلحين الذين يجتمع الناس في زواياهم كالجراد المنتشر الذي اجتمع في بيت واحد،
من كل مناطق الدولة، من بخارى وتاشقند وسمرقند وقندهار وكابل وبشاور وكشمير وملتان ولاهور وسرهند وأمروها وسنبل ورامبور وبريلي ولكنو وجائس وبهرائج وغوركبور وعظيم آباد ودهاكا وهيدراباد وبونا. يجتمع الناس من هذه المناطق كلها في آن واحد في بيت الشيخ رؤوف أحمد المجددي رحمة الله عليه، وهذا ليس بواحد، أمثاله الكثيرون. يجتمع الناس من كل مناطق الدولة، من أقصاها إلى أقصاها، ومن شرقها إلى غربها، ومن جنوبها إلى شمالها في بيت هذا الشيخ، لأن العاطفة الدينية كانت حية، عاطفة دينية كانت قوية. الناس يهتمون بالدين ويريدون إصلاح النفس وتزكية النفس ويهتمون بهذا. ولا بد من أن نأخذ مثالا للسيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمة الله عليه. السيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمة الله عليه، خذ مثالا له في حله وترحاله، في سفره للحج وسفره للإصلاح والدعوة، في سفره للجهاد في سبيل الله. كم ترى من العجائب من إقبال الناس عليه إقبالا غريبا، والاستفادة بمجالسه والتوبة على يديه والإنابة إلى الله بمجالسه والبيعة على يده والرجوع إلى الله بوعظه ونصيحته. كم كان تأثير لهم على الناس. لماذا كان ذلك؟ لأن العاطفة الدينية وإن ضعفت في الناس لكنها كانت حية، لم تزل زوالا تاما، بل كانت موجودة. لما سافر الإمام السيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمة الله عليه سفر الحج، فكان الناس آلافا مؤلفة في آن واحد يتوبون على يده في بلد. إنه أقام في كلكتة 15 يوما أو 20 يوما، فيحضر في مجالسه ومواعظه 2000 رؤساء البلد، 2000 شخصا من رؤساء البلد. أما العامة والشعب فهو فوق العد والحصر. في كل وقت يحضر عنده هذا العدد الهائل للإصلاح والتربية وإصلاح النفس وتزكيتهم، حتى تعطلت تجارة الخمر في كلكتة. في كلكتة تعطلت تجارة الخمر لما جاء السيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمة الله عليه إلى هذه البلد، لأن حوانيت الخمارين أغلقت، الناس لا يذهبون إليها ولا يأخذون منها كثيرا، فإنهم لم يستطيعوا أن يؤدوا ضرائب تجارتهم في هذه السنة بسبب خسارة تجارتهم للخمر. وهذا الأمر كان باقيا إلى أن جاءت جحافل، إلى أن تقدمت جحافل النظام التعليمي الغربي. فلما جاءت أوروبا بخيلها ورجلها من باب التعليم ونظام التعليم الغربي، فإنه بعد ذلك أزال العاطفة الدينية من نفس الإنسان الشرقي، لأن هذا النظام التعليمي الغربي المادي هو الذي يخرج من الإنسان العاطفة الدينية ويزيل من نفسه الحاسة الدينية، ويترك الإنسان ماديا مجردا، لا ينظر إلى الأشياء وإلى الكون والمحسوسات إلا بنظر مادي لا بنظر ديني، بحيث يرجع الأمور إلى أصلها ويجعل لها خالقها وربها. فهذا النظام التعليمي أكبر مصيبة على الشرق وعلى العالم الشرقي. وبعد ذلك زالت العاطفة الدينية، وانقرض الجيل الذي كان يهتم بالدين ويعكف على الدين ويقبل على العلماء والناصحين ويتوبون على أيديهم. فذهب هذا الجيل، وأتى بعد ذلك جيل تربى على يد الاستعمار الغربي في كليات تعليمية غربية. بعد ذلك المادة والمعدة طغت،
طغيان المادة والمعدة، فالإنسان تسلط عليه شيطان الجشع والحرص، فكأنه مسه الجنون للنهامة والجشع بالدنيا والاهتمام بالدنيا. وذكر المصنف في هذا يعني كثيرا من الأشياء عن المادة والمعدة الذي نحن تكلمنا عن بعضها في الفصل الأول لهذا الباب. فيعني نتقدم ونسرع السير فيه. فالحياة اليوم كلها جهاد في سبيل اللباس والطعام والمعدة والجيب، لا جهاد في الأخلاق وإصلاح الاجتماع